3. الغي الاشتراك. خدمة زوجني والتعارف على الأرامل والمطلقات. الغي الاشتراك. كانت ابوي ركضتوا على هاي. لا ابوي، هاي لا تلغي الاشتراك مالتي، احتاجه. اضغط على رقم 1 للمطلقات، اضغط على رقم 2 للأرامل، اضغط على رقم 3 للعجايز. ابويا شنو دس؟ مالت شغله. عذرا، الرقم الذي طلبته توفيت قبل قليل وذهبت إلى الفتحة الثانية. لا والحاط شاف بس اشتركت تشفنتي. بلا زحمة، داين 1000. عذرا، لقد تم استخدام هذه الخدمة. مش رايد انا ولا بدينار، اريد اخابر العمال يطلعون وياي باكر الصبح. لقد تم تعليق خط هاتفك، يرجى إعادة تعبئة الرصيد فيما بعد. ابويا كمل من الجماعة وانا منتظرك هنا. ايه حجي، وين كنا نسولف؟ للتحدث مع خدمة الموظفين اضغط على رقم 0. هلو حجي، شنو خير؟ ايش عندكم واقفين بالباب؟ هاي الخدمات اللي حكيت فيها ابوي كل ما مشترك فيهن. ما يخالف، بشنو اقدر اخدمك هسه؟ عمي لا تخدمني لا اخدمك، رجع لي الرصيد بالي وخلني اولي اروح. رجع رصيد ابوي لك. يا رصيد حجي، الله ينطيك، اخذ وليداتك وتوكل منا. انا احلف لك 100 يمين ما مشترك، ترجع لي فلوسي ترى تصير مشكلة كبيرة. اخويا سالفتكم بيننا مطولة، رحمة الوالديك 1000 دينار. لقد قمت باستخدام، بعدين كمل روح منا. شا عمي تدور طلايب؟ انا اشتركت بهالخدمات كلها وانا ادور طلايب واي حق مالك يمي. واليوم لحظة جاي ادوس هذا. عذرا، لقد تم الاشتراك في هذه الخدمة. حجي الله يساعدك، اخذ وليداتك وولي منا. هو مو سوسكم، سوس اللي ياخذ منكم شريحة وياخذ منكم رصيد ويعبيه. عساه بحظكم وببختكم. مشينا ابوي مشينا. اعطيني. انطيك.